السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ جانا. وصفة اليوم رايحة تكون شخشوخة مسيلية، ان شاء الله تعجبكم. في العجينة عندنا كيلو سميد رطب ونص كيلو فرينة. هندير لهم الملح ونجملهم بالماء، ندلكها شوية ماشي بزاف ونخليها تروبوزي. حننتقل للاصوص. راح ندير الزيت نكثر شويه وندير الدجاج نتاعي يتقلى. بعد ما يتقلى مليح راح نحو ونرمي البصل. لازم تكثري بزاف، بصل مسكرفش 5 حبات انا درت. نزيد الزيت باش يتقلى مليح مليح. بعد ما تقلى لي رايحه نزيد عليه طوماطيش حب مسكرفشه وزوج مغارف طوماطيش مصبره. بالنسبه للتوابل راح ندير مغرف راس الحانوت، نص مغرف كركم وفلفل عكري حلو وفلفل حار على حسب الرغبة، لكنها تجي حارة لازم تكثروا الحار، وملح. نخلي الكل يتقلى مليح، نزيد شوية ما ونرجع طرف الدجاج يتقلاو. راح نضيف الثوم وخليهم يتقلاو. من بعد عندي الهرمس غسلته مليح ودرته فوق النار يطبخ. بعد ما يطيب رايحة نصفيه ونحرحره في الماء. من بعد رايحة نديرو في لاصوص نصفيه. بالنسبة اللي ما عندوش الهرمس يقدر يستغنى عليه عادي، لكنه يعطي بنة رائعة لاصوص. التمراق يكون بالعقل باش لاصوص تجي بنينة. كل ما يغلى الماء نزيدو الماء بالعقل. وندير الحار نسكر عليها لما طيب. نحي الدجاج ونحط الحمص نتاعي طايب عليها، ما درتوش من الاول. نرجع للعجينه نتاعي، رايحه ندلكها شويه ونديرها دوائر صغار، يكونوا صغار على المسمن كما راكم تشوفوا. من بعد نبدا نحل فيهم دوائر. نحلهم دوائر ونرميهم في الطاجين. مسمن تاع الشخشوخه المسيليه يجي شويه مرفود، معناتها شويه غليظ على العادي، ماشي بزاف لكن حاجه قليله برك. حاول نطيب الاطراف كذلك. كمل العمليه كامل على نفس المنوال راكم تشوفوا فيها. راح نقطعها ذوك. من بعد رايحين نحطوها في صحن التقديم. رايحه نسقي مسمن تاعي، نقلب ونسقي نقلب ونسقي لانها تشرب بزاف لاصوص. حنزود شويه ونسقي. رايحه نحط بصل اخضر مقطع مكعبات وفلفل حار مقطع مكعبات وحشاوش على الاطراف. هذا الدهان دهان الحيواني، تقدروا تستبدلوه بالزبدة الطبيعية، زبدة البقر الطبيعية. شخشوخة تجيبي بهذو زوج يعني باش تكون بنتها مليحة. حط اطراف الدجاج حمرتهم من قبل شوية. وهذه هي الشخشوخة تاعي، ان شاء الله تعجبكم، ان شاء الله الفيديو يكون خفيف وظريف عليكم.
ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما تنساوش مشاركة الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.